قالت لي كوني كنت زوينة بحالك ما شاء الله. الله يكبر بك اختي. والله اختي انا شحال كندوز عليا كيقول لي ما زوينة ما حتى شي زفته، كيقول لي انا زوين عليك قابل عليك. دابا هو دابا هاد المرة اللي غيكون تزوج بها غيكون تزوج شي وحده صغيرة 25 عام، غيجيبها على قد يدو. خاصها تكون le contraire ديال سكينة بن جلون، يعني خاصو يتزوج شي وحده صغيرة عندها 25 maximum 30، شي وحده اللي ما غتبغيش تسوق ليه لا رونج لا Q8 لا حتى شي حاجة، شي وحده اللي pas du tout dans l'entrepreneuriat، ليست بسيده اعمال، لا كثرات غتكون غير مستخدمة في شي بلاصة، وشي وحده اللي غتقول له خويا انا ما نسوقش كاع حتى الطوموبيل، غتبين له تقول له نسوق غير Partner ولا، يعني ما عندها علاقة لا بجمال ولا بالشعر ولا ما خصهاش تبان، ما تتبانش، très discrète، ما عندهاش les réseaux sociaux، ما ديرش انستغرام، ما ديرش فيسبوك. هذا هو النوع اللي غيتغلب عليه، لان الشخصية ديالو ضعيفة. فانا جيت كامراة قوية ما استحملنيش باش ناض معايا بهاد المشاكل. هذا هو الواقع اللي واقع لينا. يعني علاش تكوني ناجحة بحالي بحالك، علاش تكوني نده اللي ند ليا في سوق العمل surtout، علاش غادي يكونوا الناس يعترفوا بك ولا يعرفوك؟ Alors qu'il est un peu bête. كان عليه يدير معايا غير شراكة، زواج مصلحة، وما يطلقنيش. ف تنظن عنده مشكل عقد نفسية ديال الصغر ديالو، معقد من مراة ناجحة عندها شخصية، كتفرض وجودها، عندها كيان، عندها حضور اعلامي. يعني كم شفتوني كندوز برامج تلفزيونية قبل الطلاق. هذا هو المشكل الرئيسي ديال سكينة بن جلون، ضحية النجاحات ديالها وضحية الشخصية ديالها القويه. هذا هو سبب الطلاق. Tellement بدا تيشوفني قوية وغنوصل بعيد وغنمشي بعيد وداكشي كنشوف وحده عينيا غيتحقق، فبقى كيخطط ليا، دار ليا تحديد السرعه، تحديد السرعة دار لي في الشركات ديالي مع ولاد، حيد. En fait اش دار هذا الراجل؟ تما بدا تيحسدني كيحيد ليا سكينة بن جلون. شكون هي؟ التعريف سكينة بن جلون، la définition ديالها. شنو هي la définition ديال كل حاجه؟ عندها التعريف ديالها. ملي كنقولوا عطيني التعريف ديال كلمة الشوهه، هي la honte، هي هادي. سكينه، شنو هو التعريف سكينة بن جلون؟ هي الام، حيدها ليا، الامومة حيدها ليا، اربعة د الولاد حيدهم ليا، جوج شركات مشاو، سيدة اعمال والله لا كنتي منعشه عقاريه، donc والزوجة مشات، يعني حيد ليا كلشي. لما ردوتو براسو محيدو الانترنت. يا والله لا كنشارجي دابا، اقسم بالله باقا كنشارجي الكراتي، لان مازال ما عنديش ال contrat في سميتي باش تدخلي la fibre optique. الدار مازال ما في سميتيش، باقي عندنا le litige مع مول الدار. Quand vous étiez mariés, vous avez senti qu'il était jaloux de toi, oui. Je l'ai pas pris comme de la jalousie, mais je l'ai pris comme de la possessivité, comme de la تحكم. تيبغي يتحكم فيا بزاف، مع من هضرتي، مع من دويتي، مع من كذا. واش انا خارجه ال chantier عندي الخدامة ديالي، مخدمه اسر، مخدمه نجار، مخدمه plombier، مخدمه électricien، مخدمه صباغ، مخدمه بزاف ديال الحريفيه خدامين معايا. ايوا وانا تندوي معاه في التليفون، مخدمه رخايمي مخدمه، تيقول لي اش كدوي معاه عجبك؟ ضروري تدوي معاه في الواتساب، ضروري تعطيه الخدمة، ضروري تعطيه les directives. راني مهندسه شريف، المهندسه اش كدير في ال chantier؟ هي اللي كتحكم فيهم كاملين، دير هادي دير هادي دير هادي دير هادي. ترى ما خديتينيش كاسه في الدار، كون خداني كاسه في الدار والله ما ندوي، غنكون تعلمت انا، غنكون شي domaine، ولكن خوك في الحرفة هادوك. دابا حنا المصيبة اللي وقعت لنا on était في le même domaine، ولات rivalité professionnelle، هكا نيت دار لي نيت ولا يكرهني ولا التحدي. دابا هاد اللعبة اللي بيناتنا لعبه التحدي، لا اله ولا حتى. دابا je suis sûre que certain تزوج حيت هو قبل الطلاق جا عندي سيمانه قبل الطلاق ويقول لي اقسم بالله تا كنت غنردك، كيقسم ليا بالله في وسط قاعة الجلسات، اقسم بالله تا بدا حيت ملي كنجلسو قاعة الجلسات غادي ما عاودتش لكم. الرجال تيجلسوا هنايا في هاد الصف والعيالات في الصف. قضاء الاسرة ما تيخلطوش الرجال مع العيالات، الرجال في الصف والعيالات في الصف. donc انا تنجلس في الصف د العيالات، هو تيجلس في الصف د الرجال وبعيد عليا. قعد جلست قدا قداش وانا في جهة اخرى، وكيشوف فيا كيدير ليا شوفي فيا نتيا. والله حتى غندخلك للحبس. ملي كيدير ليا بحال هكا نوضت عندو صافي، جاتني الغدايد قبل ما تبدا الجلسة، حيت ملي كتبدا الجلسة ما يمكنلكش تنوضي عندو. نضت عندو وقفت موراه، دزت الصف اللي موراه، شو دوك les bancs ديال قاعة الجلسات، دزت الصف اللي موراه تحنيت عليه، قلت ليه شوك لاباس؟ قال لي اقسم بالله تا كنت غنردك، كون ما عاودت لياش عليك صاحبتك ديال طنجه. قلت له صاحبتي ديال طنجه؟ اش قالت لك صاحبتي ديال طنجه؟ قال داك التسلقات اللي كديري. قلت له quoi؟ قال لي انا ما نردش حاشاكم فاسدة. قالها بواحد le terme. قلت ليه كيفاش؟ سرات قاعة الجلسات، هرب وانا كنجري عليه. قلت له دابا غتجيب لي شكون اللي قال هاد الهضرة، نعرفوا شنو واقع. ياك لاباس؟ هذا الراجل الا كان شي راجل كتعرفو انا نشوهو، حيت كتعرفوني انا مشوهة، كنحط كلشي في سطل واللي جاي يطل. دابا شكون هي هاد صاحبتي؟ قال لي راك عارفه شكون هي. قلت له انا عندي صاحب شي وحده، ما عنديش 36000 جوج plutôt، فلانه ولا فرتلانه. دابا نعيطوا لهم haut-parleur نتفاصلوا انا وياك. كيفاش كنت غنردك؟ سمعتي صاحبتي قالت هضره ما غنردكش. تبعت قال لي واحد الكلمة ساقطه. تابوناو باش نكمل لكم هادي، لان هاد الحقد بحال محرش على الخيانة. لا، هاد الحقد اللي عنده عليا il est incroyable. نوض سيدي عيط لصاحبتي، درنا haut-parleur، تبعتو بالطوموبيل، كسيري عليا بالرونج، كسيريت عليه بالكيوبيت، الكيوبيت كتجبد على الرونج. بقيت مكسيريه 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 تتبعتو لدارو. ديك الساعات هو كان مازال ما رحلش الفيلا، كان كاري ستوديو في وان هيل. دخلنا لوان هيل، ما خلانيش ندخل ال sécurité، ضربت قعدت من جهة اخرى ودخلت من باب واحد اخرى وتبعتو. هبطت من الكيويت تبعتو وحليت عليه الرونج. عرفتي ديك اللعبة فاش كيحل بحال هكا، قبضت هكا وحليت الباب وبغيت ندخل. قلت ليه شكون اللي قال لك هاد الهضرة؟ يعني صافي بغيت نتواجه معاه، تواجه معايا. هو يهرب، خلا الطوموبيل محلولة، تبعتو، بقيت كنجري موراه كنجري موراه، قبضتو من هنايا. قلت له دابا غتقول لي شنو قالت لك هاد صاحبتي، شنو واقع، كيفاش تسلقات، شنو درت لك، شنو. قال لي سمعت شي حوايج قالتها لي صاحبتك ديال. قلت له دابا وانا نعيط عليها، درت haut-parleur، هو يدخلني للطوموبيل، عاود بغى يهرب، عاود حليت ليه الباب ديال الطوموبيل. عرفتي داكشي Tom et Jerry انا وياه، فيلم ميريكاني اقسم في فيلم هندي. دخلت للطوموبيل قلت له والله ما نهبط، جلست اللور، قلت له لا هبطت لك من الطوموبيل الرونج ديالو. هو يتكى عليا في الرونج، فرع عليا ودني. هي فاش فرع عليا ودني الفرعه الثانية هي هادي، شفتوها؟ انا راه كانوا عندي جوج ديال les piercings، هادي الفرعه في le 15 اوت 2024 حيت انا ودني على سبه، وهادي ديال وانا الحمي دغيا كيولي بحال هكا، شفتو؟ هو يضربني بحال هكا وحيد لي تليفوني ميدي، والسيدة كتسمعني كنغوت خوت. عرفتي جبت الناس غيتجمعوا علينا. اش دار؟ ضربني بحال هكا وحيد لي التليفون. هبطت قلت له تليفوني تليفوني، وكاميرات كيصور، وعطيني دقه وتشوف الكاميرا شداتو. اش مشى دار مسخوط الوالدين. انا ستريساني، انا ما نكذبش عليكم، دابا كنعاود عليكم وانا فرحانة. جاتني hémorragie sur place. مشى كيعيط لل syndic ديالو، جا عندي ال syndic، قلت له ما عندكش حق تجي لعندي انا مراتو مزوجه بيه، باقي مزوجه بيه بالكاغيط، مازال ما طلقناش ديك الساعات، سيمانه قبل الطلاق، le 11 جوان باقا كنعقل. انا غنوريها لكم la scène مسجلاها باش تعرفوني ما كنكذبش، على الحصري على المباشر. وراه شكاية في الفرقة الوطنية باقي. عرفتي داكشي علاش انا باقا مغدده، لانه السيد كيقسم ليا بالله، تيقول لي اقسم بالله كنت غنردك، اقسم بالله كنت غنردك. حيت عام وحنايا في الطلاق وتنقول ما يمكنش يطلقني، ما يمكنش يطلقني، كيبغيني كنبغيه، c'est pas possible السيد طلق بالطريقة وتزوج le lendemain. يعني شي مصيبة هادي وقعات ما فهمناش. انا لحد الان واحد السيدة كتبت لي accepte la défaite، حتى الان ما قبلتهاش. انا جلس معايا à table، قول لي شنو كاين وشنو قالوا لك هاد الناس باش انت تطلق مني بالطريقة. باش تعرفوا كنتلاقاو في المحكمة انا ويا هذا ال parking ديال المحكمة الزجريه في كازا. هذه طوموبيلتي وهذه طوموبيلتو. الله يستر، كنمشيو غير المحاكم انا وياه ديما كنتلاقاو في parking ديال المحكمة. ها نتوما بلاتي نوريكم la scène comment est-ce qu'elle s'est produite. ها جيب لي العساس ديال وان هيل، شفتوه هنايا فاش دابس معايا، ها هو كنبوكرش، شفتوه ها العساس لي زعما soi-disant داه يشهدوا معايا. شفتو العساس جايبو يغوت عليا باش يقول لي خرجي من la résidence، قلت ليه راجلي ما غنخرجش. وهنا ملي صورت التصويره شفتو هاد العمود هذا، هاد العمود هذا لاصقه فيه الكاميرا، heureusement لاصقه فيه الكاميرا de surveillance. donc تما باش ارتحيت، لانه هو sur place مني تكاني وفرع لي ودني الثانية. اش مشى دار؟ حيت انا مني هبطت دخلت ليه الرونس صافي، دخلت له قلت ليه صاحبتي، قلت لي ديري ليه موته حماره تما يتشد، زعما قلتي مع à table السيد هارب منك عام، اش واقع؟ شديتو انا من هنايا قمشتو، انا عندي الضفار، درت ليه ها واحد القمشه مزيان من العنق من هنا، درت له ها ملي مشى قمشتو حتى هو لحم، هو بيض بلق بحالي، une fois كتقمش كتبقى الاطراس. كيضحكوا في التعاليق، عزيز عليكم التبرقيق يا مسخط الوالدين المسلسل الهندي. بلاتي نوريكم حتى داكشي مسجل عندي حتى les audios، كنقولوا احنا قلتيني بحال هكاك انا. والمهم السيد اش دار؟ طيح عليكم اش دار؟ حيت صحابو مشى عند الجدارميه ديال la Ville Verte، عاود déclara بيا. الجدارميه كل ساعة كيجيو كيدقوا عليا للدار، داري حافظين الجدارميه والبوليس. قالوا مالك السي قباش؟ ضرباتني مراتي، دار لي دعوه ديال الضرب والجرح، سينما فابور. تشهير ورا دارتني عندنا التشهير، نعاود لكم وصافي نتوما غتحكموش انا اللي شهرت به ولا هو. وحق الله دعني بالضرب والجرح عاوتاني. دابا عندنا الدعوة ديال الضرب والجرح عاوتاني جنايات غنمشيو انا غير قمشتو، حيت قمشتو قال لي انتيا ديك الكلمة، قال لي انتيا، قالت لي صاحبتك انتيا قاف. قال لي انتيا كتخلصي بالعربي، والله الا قالها لي، قال لي انا كنت غنردك، اقسم بالله حتى كنت غنردك، ولكن كون ما قالوش لي انا قلت لي صاحبتك بانك كتخلصي بالباس هكا قالها، والله صافي انا خرجت من اش غنقول لكم، سي 18 عام معايا ويقول لي كتخلصي بالباس، اش هاد المصيبة؟ مشيت قمشتو، قلت لكم صراحة حتى دابا البوليس اللي عاود عيطوا لي نقول لهم اخوتي وهو جبدني وفي قاعات الجلسة تيقولها ليا، وانتي مرا الا كانوا العيالات كيتفرجوا فيا ويقول لك راجلك بحال ديك الهضرة شنو تقولي ليه؟ قمشتو صافي قمشتو. نقول لك الصراحة اش دار ما دار، مشى حط عليا شكاية عند الجدارميه، هو حطها عند الجدارميه. انا déjà عندنا التجربة ديال النهار الاول ما حطيتش عليه certificat médical، مشيت كان جريت انا l'APJ ودرت به شكاية. donc هو داير بيا شكاية ضرب وجرح وانا دايرة بيا شكاية ضرب وجرح. بعدا انا الا شكيت مالك ما مالك، بعدا راجلي ضربني، مرا كتشكي راجلها ضربه مقبولة، ولكن راجل شتو قدو قداش ما شاء الله والكرش وما شاء الله قبيبيج، هو راه غليظ ماشي قباج قبيبيج، يمشي يقول لهم مراتي ضرباتني ولا مراتي قمشاتني، راه. لا اله الا الله، باش دوك الجدارميه يجيو عاود يصندقوني اش درتي ليها لالا. قمشتو، يلا نعطوك 5 سنين د الحبس، قمشتي راجلك. وراه بزاف، اقسم بالله العلي العظيم هكا دعاوي راه وصلنا ل 15 دعوه بهادشي هذا. هذه هي اللي كتب لي في قصة مهند وسهيله. انا حطيت شهادة طبية مزوره. انا par contre بقيت مستريسي. نوريكم les photos ديالي انا قمشني حتى هو قمشني، هاي يدي كيفاش ولات. ولكن مني وقع لي داكشي مشيت كنجريت انا للسبيطار مولاي يوسف، قلبوني لقاوني جاتني hémorragie، جاتني hémorragie بقوت داك الغوات اللي غوت وبقوت داك العصب اللي تعصبت. فملي مشيت حطيت بيت انا شكاية عند la PJ، قالوا لي شو وقع لك شو وقع لك، قلت لهم راه ضربني وهاودنيا وقعت لي hémorragie. قال لي في التالي، قال لي عطينا تصاور. انا التصاور ديال l'hémorragie ما كانوش عندي ديال داك النهار مصوراهم، كنت عندي l'hémorragie اللي وقعت ليا في le mois 2، حيت حتى في le mois 2 دابا انا طيلة هاد العام شنو ولا تيوقع ليا، ولات كتجيني الفيضه قوة هاد المشاكل و stress. تخيلوا معايا كتبقى تجيني les règles بحال روبيني. انا غنوريكم بحال دابا هادي كنت صايقه، شوفوا كيفاش وليت، داكشي catastrophique. شوف كسوه اللي كنت لابساها كيفاش كتولي دمايات، السبرديله ديالي عامرة دم، ما عرفتش واش كتبان لكم. شوف طوموبيلتي كيفاش كتولي، داك coussin ديال ال cuite شو كيولا. هادي شكاية اللي حطيت راه فيها متورخه شو يعني. تليفوني هرسو ليا، بغا ياخدو ليا، هرس لي l'écran، كان عندي S24. هانتوما حتى تتصور في la PJ ما عيطولوش، قال لهم لا كتكذب عليكم، هذوك التصاور ديال فيفري. هي باش مشى قال لهم شهادة مزوره، ولكن الشهادة اللي عندي ها هي حقيقية، لان فعلا قلبني gynécologue وداك الاعصاب وداك الغوات ويقول لي انت كتخلصي بال passe، صافي راه هبطت لي انا les règles sur place. والمصيبة داك الفيضه اللي ولات كتجيني tellement abondante que الله يحفظ، كتكوني صايقه الروبيني كيهبط لك ديال الدمايات. راه وريتكم طوموبيلتي كيفاش ولات. Donc انا محقي ندير شكاية، هو لا، هو راه غير درت ليه ها قمشتو ديك الاعصاب اللي قال لي انت كتخلصي بال passe. واي مرة يستفز راجله بديك الطريقة يقول لها انت هذاك، وانا كنت غنردك، ولكن قالت لي صاحبتك وقالوا لي شي خويا تواجه معايا يعطيني حجه والدليل. شنو انت فين كنتي؟ ياك انا مزوجه معاك، واش انا تنخرج عند الراجل وانت في الدار ولا كيفاش هاد القضية هادي؟ ما فهمناش. وتيحلف انا اقسم بالله تا كنت غنردك، وملي تيقول لي اقسم بالله كنتغدد، كنقول له شوف pourquoi اش كديري بحال هكا، انا كنبغيك، je t'aime، qu'est-ce qui se passe، qu'est-ce qui s'est passé، وقع بيناتنا سوء تفاهم، on règle، نحلوا الامر. يعني ça veut dire que هذا الراجل ادوى معاه شي طرف ثالث وبدا تيامر ليه راسو بشي تخربيق. واجهت صاحبتي طبعا، واجهت صاحبتي لهاد الان باقا كتهضر معايا وشهدات ليا. و heureusement التليفون ديالي، يعني انا نشوف واش باقي عندي ال audio. التليفون ديالي ملي كان هو ملي تكاني وعطاني ديك الدقة وضربني، كانت هي اونلاين، كنقول لها هي كتسمع هي كتسمع هي كتسمع، وسمعت وهي سجلات، وداك المقطع ديالها هو سمع. انا كنشد اللسان ديالو، شكون الناس، شكون الناس دابا كاين الناس اللي كيقولوا، دابا كاين الناس اللي كيقولوا خنغوت غادي نجمع بهم كاين واحد البلاصة شوية في l'ambulance عند الناس، شكون الناس اللي كيقولوا، شكون هاد الناس؟ عيطنا عندنا، عيطنا الوفاء، عيطنا الحسن، عيطنا سميه، عيطنا الشركة، بلي شي يعني دابا غادي ماشي سجلت كلشي انا هادشي، اقسم بالله سجلت هادشي كله. قلت له دابا نعيطوا لطنجه كاملة تحضر دابا شكون هذا اللي قالك انا كنتخلص بال passe؟ شكون هاد صاحبتي؟ قلت لها السمية ديال فلان. وواحد صاحبتي وراجلها هي اللي شاكه فيهم انا صراحة الى يومنا هذا، لانهم عطيتهم جميع المعطيات. السيد فاش كان كيهضر معايا تيقول لي هذاك صيفط له حتى les comptes bancaires ديالي، compte bancaire ديالي، يعني اسرار ديالي كلها صيفطتها لهم. يعني كنتسنى انه يدخل ويدير شي حاجه، ما داروا والو. Du jour au lendemain، بحال كنتي كانوا باغيين يعرفوا الاسرار المالية ديالي وديال راجلي ويزيدوا في حالاتهم. وراجلك شحال عنده؟ وبشحال دار هاد العماره؟ وهادي منين جابها؟ بحال بغاو يعرفوا الاسرار ديالنا كيفاش نجحنا. وانا على نيتي كنت عطيتو كلشي داك السيد. في الثالثة كنلقى مراتو كدوي فيا مع الناس. هادشي في الاول باش قلت لكم حنا ما تدخل بيناتنا والو، تدخلوا بيناتنا غير الشياطين. Donc ملي دار ليا هاد la scène، مشيت déclarit، عاود déclara بيا. هي باش كتب في قصص مهند وسهير انا جبت شهادة طبية ماشي vrai، بالعكس انا جبت شهادة طبية فيها 21 jours من سبيطار مولاي يوسف، لانني مشيت لعندهم في واحد الحالة كنترعد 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 وفضت بالدمايات، فضت vraiment دمايات. ولكن غير les photos اللي حطيت عندها، ماشي حطيت هاد les photos قدام، لان ولات نقول لكم من شهر 2 ولا من شهر 1، يعني شهر 1 ملي حط علي انه كيشد 9000 درهم، من تما انا اللور لور، 1 2 3 4 5 6، كلها كانت كتجيني ب l'hémorragie، يعني les règles. الحمد لله كانت معايا صابين، كنفيق كتقول لي madame qu'est-ce qu'il y a؟ ال matelas كله دمايات، سروالي، كلشي catastrophe catastrophe. عاد وليت شوية لاباس، بديت كناخد traitement ديال l'anémie، الا شوية كان يجيني فقر الدم، بديت كناخد الحديد. عاد d'ailleurs متتبعه عندي هنايا ديالي وعتقاتني الصراحة في ديك la période، في ال début يلاه كي غنبدا في تيك توك، والله العظيم ما عطيتها l'adresse، كانت تجي عندي كتجيب لي الدواء الحديد، هو باقي عندي كناكلو، ها نتوما. فين حطاتو لي صابين mais elle est là، هي كتجيب لي الدواء ديال الحديد، كتطق عليا وكتعطيه ليا. وكانت شافتني نهار ديال في ديك la semaine ديال الطلاق، كيفاش كنت منهاره، كيفاش كنت شعري طالع للسما، les cernes حتى لهنايا، راه كنت كنتقاد وندير ميكاب ونطلع معاكم في اللايفات. قلت لهم faut pas تبيني ليهم الضعف ديالك. اقسم بالله السيد قال لي كيقسم، كيقول لي اقسم بالله تا كنت غنردك، اقسم بالله تا كنت غنردك سيمانه قبل الطلاق، كون ما قالوش ليا كتخلصي بال passe. هو تبعتو، قلت له انا قاف كنتخلص بال passe، انا عطيني الحجة والدليل. اويلي استغفرت الله، ولد معاك 4 وتقول لي هاد الهضرة. وعادشي ما خليتلوش، ولكن قمشتو الصراحة قمشه. مشى تا هو صور راسو مقموش، مشى حطها عند الجدرميه، وجاو دقوا عليا الجدرميه، بقيت شاده عليا، باش بقيت شاده عليا الباب، انا ما كنخرج ما كندخل 3 شهور كاملة. واش غتمشي عند الجدرميه؟ اش غتقول لهم؟ قمشت راجلي وصافي قمشتو. شحال غنشد عليها؟ شهرين ديال sursis قمشتو، حاشاكم. قال لي كديري وكديري وما عندوش الحجه، يعني راه استفزاز هذاك. ايوا صافي انا مشيت déclarit به. دابا هاد la plainte راه باقا en cours، دابا راه عندنا دابا ديال الضربة الرجحيه هاد l'affaire. واش تعرفوني واش ربحتها ولا خسرتها؟ العيالات خصكم تجيو بجهتي انا، لان راجل كيقول لك هاد الهضرة ماشي غتقمشي، تعضيه تاكليه بسنانك، تغززيه، طيحي ليه تما، تجيبي ليه ambulance. وبصح اختي ويطيح لك باطل. واقسم بالله انا ما حسيتش براسي حتى درت ليه ها، واول مرة غنقيسو après عام، اقسم بالله هجرني في le 16 اوت 2024. ما قصتوش، يعني ما تلامسناش، ما كاينش لمسات يد بيناتنا، كاين حتى شي تماس عام عام، ما تنشوف السي ما تنشوفوش، تنشوفو غير في المحكمة ولا تنتلاقى طوموبيلتو وتنتلاقاو بحال هكا وتيهرب، غير تيشوفني تيكسيري بديك الرونج وكيزيد. فملي قمشتو فرحت، الله بعدا قمشت لكم سيدكم القباش، قمشه المفيد انا كنعترف بها دابا في 2800 واحد. سيروا قولوها ليه، قولوها للبوليس. ما براشي قمشات، نقولوا سيد القاضي قمشتو، ونقول لكم كذب عليكم كذب والله حرام، اقول الحق ولو على نفسي. قمشت لكم سيدكم القباش، وسير قولها لخالتك بكي عليها وقولها لباك وصافي. ابخي اش دار؟ دازت ما عيطوش ليه البوليس، المهم استنطقوه في التالي طلقوه، هما ما خصهمش يطلقوه، راه ال certificat عندي فيه 21 jours. فهموا بان هذه الدعوة الثانية عندنا ديال الضرب والجرح، قالوا هادو ديما كيضربوا ويتجرحوا ويجيو البوليس. Malheureusement la vie avec un narcissique كتكون فيها غير المشاكل والتخلويض والقسم. صافي بوليس طلقوه، يعني ما دارش ليه متابعه. ولكن دابا الا مشيت la PJ نهار الاثنين نسول على هاد الضرب والجرح ديالي فين وصلت، حيت انا شوفوا ودني اقسم بالله العلي العظيم. شوف هادي راه خصني دكتور قسوس يتدخل في هاد المعضلة هادي. شفتوها؟ C'est catastrophique. يلا عافاكم les amis، تابوناو عندي في قلب الاشتراك، ال live عندي طايح، وتابوناو عندي maximum. ويلي ما عنديش les nouveaux followers و les nouveaux donateurs، خصني على الاقل 200 nouveaux donateurs، 200 قلب الاشتراك les amis، 200 200. اللي ما دارش قلب الاشتراك يصيفط غير بوب فاست دايرة ساويه un point بحال ورده. ميرسي عبدول. Et تابوناو s'il vous plaît les amis باش نطلعوا شوية 300 K la page، ناخدو ال live pro، ناخدو الشارة الزرقاء باش ما يبقاوش يضربوا ليا ال live. ايوا ما كملتش ليكم. دار بيا شكاية عند الجدارميه، انا مشيت درتها ليه في المصلحة الولائيه، الشرطة القضائيه. صافي، لان دابا يجلسونا à table. انا بغيت داك السيد نتواجه معاه امام وكيل الملك، نوقفو نتواجهو، اش كاين، اش واقع. هي دابا الليلة ديال الطلاق اللي غيتحكم الطلاق، مشيت لعندو عاوتاني. هي ديك الفيديو اللي كتقول له كانت بغيت نجي نشوف ولادي، كتمتانع نشوف ولادي. عقلتو داك الفيديو اللي قلت لك كتمتانع نشوف؟ انا نحط لكم محضر. هادي c'était après ما ضربني، c'était le 11 جوان، هذيك c'était في juillet، la veille ديال الطلاق. اش قال لي؟ قال لي انا غادي نتزوج في اوت، نهار اللي غنطلق. طلقنا le 29 juillet، 1er août قال لي غنتزوج. قلت له كيفاش؟ قال لي غنتزوج في le 1er août ونتبرع مع راساتي. قلت له اتاتي وداكشي قاد لي بحال هكا، تقلي لي السم. قلت له كيفاش؟ قال لي غنتزوج في اوت. كيسممني وكيخليني. هي داير باش تزوج في اوت. دابا زعما tu crois que تزوج par amour ولا شي حاجه؟ تزوج غير باش يقليني ويمرضني في صحتي. علاش؟ انا شنو قلت لك؟ قال لي غتزوج في اوت. قلت له قلت ليه غننتحر الا تزوجتي في اوت. هكا قلتها ليه، يعني هاد الكلمة ما خصهاش تنطق في ال live. قلت له ما يمكن، ما غنستحملش انك تزوج في اوت، ما يمكنش. قلت ليه impossible. قلت له هي بغيتي تقتلني انا، تجيني شي جلطه، فهمتي؟ ما يمكنليش نتزوج في اوت. دابا هو دار لي على قد فمي، زعما انا نتزوج في اوت باش دابا هو بغى يقليني. وجاي ولد الحرام اللقاءات، الجلسات اللي كانت عندنا، جلسه ديك la semaine، جايب الخاتم ديال الزواج. الحمد لله اللي ما مشيتش انا، ما شفتوش، مشات غير المحاميه ديالي الله يرضي عليها. ما نمشيش انا نشوف داك المنظر. يعني جاي القاعة جلسه، فراسكم انا 18 عام معايا عمرو ما لبست خاتم الزواج. تلفو خاتم الزواج، تلفو في السيمانة الاولى د الزواج. قال لي ما عرفتش كنت كنغسل ولا توضيت وحطيته ومشى لي. معايا انا عمرو ما لبس خاتم الزواج. كنقول علاش ما كتلبسوش؟ كيقول لي لا انا j'aime pas le porter، ça me dérange، تنحملش نلبس شي حاجة في يديا. والسيد ça le dérange، عمرو ما لبسو مزوج بيا انا. يجي حتى لقاعات الجلسات دابا ويلبسو. علاش؟ باش زعما يسيدي وحتى هي غتجي لقاعات جلسات وتشوفني ضارب الخاتم وتفقس هي. وهادشي بغا يدير ليا، بغا يطعني. ساعة انا مطوره المدرسة الجلونيه. اش تعلمتو معايا في المدرسة الجلونيه؟ وما مشيتش كاع، كنخليه هو يجي يعرف اسراري، هو يتبع اللايفات ديالي، ماشي انا نمشي عنده نشوفو. Chéri قلبت عليه 6 9، انا ملي طلقني قلت ليه لعبتي لعبه الموت، دابا راك متي بالنسبة ليا، tu n'existes plus. عرفتي شناهي؟ كنت كنصيفط ليه 20 mail par jour، chaque jour email email email، حيت مبلوكيني في الواتساب، مبلوكيني في التليفون، مبلوكيني باش يهضر معايا. كنبقى نصيفط ليه les emails بحال الكلبة. عرفتي نهار اللي طلقني هو اللي صيفط لي ايميل، كتب لي طليقتي، شوية كتب لي حبيبتي كنحبك وكنموت عليك. ملي كتب لي ديك طليقتي يعني بحال عاشقاتي ولا شي حاجة، طليقتي je ne vais pas lâcher le morceau، غنبقى متابعك، غنعطيك 11 عام الحبس. بغا يديني، بغا يصيفطني ب 11 عام، غنضربو الجرح، تهديد، ويشي الكذب انت وصاحبتك 5 سنين، تشهير 3 سنين. المهم عطاهم لي كاملين. راك شفتو داك الايميل كنت بارطاجيتو، شفتو ولا ما شفتوش؟ اللي شافو يقول لي شفتو، j'ai vu. اللي متبع معايا القصة. قالت لي الحمد لله ما تبعناش عندك مدرسه الجلونيه، كره تخورنا حتى حنا. لا لا ما تخورتيش، حتى تشوفيني تخورت عاد ديك الساعات هضري. عاقبة بالاخر شو هو اللي تخور دابا دا مرة اخرى. مشى اون بيلي ما شاء الله. Oui شفتوه، شفتوه هو لطيفة شافتو. هذاك ايميل هذاك راه après طلاق. وقال لي حيت دابا واش دار لي؟ نهار ديال الطلاق اسيدي، جاب لي مفوض قضائي، عطاه الساروت l'appartement، قال له لا طري عليها من الدار le jour même ديال الطلاق. وقبل ما نطلق باقا كنعقل، واقفة في ال chantier ديال الفيلا ويصيفط ليا مفوض قضائي جا عندي في موتور، عطاني notification de quitter l'appartement قبل الطلاق. قلت ليه كيفاش quitter l'appartement؟ قال لي انا نشوف لك، ندبر لك فين تسكني قبل الطلاق، خرجي من داك l'appartement. قلت ليه quoi؟ باش هو يحط عليا في القضاء، باش يقول لهم راني علمتها قبل الطلاق باش تخرج من ديك الدار. شوفوا المكر ديالو فين وصل، يعني il calcule tout. جيت سلمتها مع عند المفوض القضائي، خليتها عندي، بديت كنبكي. كنت ديك الساعات كندير غير ستوريات في انستغرام، حطيتها، الناس تخلعوا. المهم le jour ديال الطلاق كيعطيه ديك ال notification وكيعطيه ال jugement ديال الطلاق وتيقول ليه خرجها من الدار، راه عندها 70 مليون ديال المتعه. وديك 70 مليون المتعة ما قالوش راهي باقا في صندوق المحكمه، قالوا لا راه عطيتها ليها، زعما بحال مد لي ليديا، شد احمد، مد احمد، صافي ما عطاش الحيتيات وجا دق عليا مفوض قضائي. c'est pour ça que انا نهار ديال الطلاق ما حليتش الباب كاع، بقيت نبكي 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 في القنت ديالي تما، مريضه، l'hémorragie، الفيضه. حتى ولادي كيفرعوا الدار ما حليت ليهمش، هو ولادي والمفوض القضائي والساروت ديال الدار غير خرجني. باش بقيت انا بقيت في الدار مده 3 شهور باش عاد ربحت دعوة الافراغ، عاد باش ولا فيا الضوء، عاد باش وليتو كتشوفوني بالماكياج هكا. mais avant راه دازت عليا vraiment. دابا كنعاود لكم بالضحك، ولكن هاي ملي كتكون كتعيشها في الواقع ça n'a rien à voir. donc هو نهار ديال الطلاق، نهار اللي غيجيب ليا مفوض قضائي باش غادي يخرجني من الدار، النهار اللي غيدقوا عليا ربعه البوليس للدار باش يقول لي عندك التقديم في المحكمة الزجريه، اجي راه داعيك بالتشهير. هادشي قبل ما نبان في تيك توك، قبل ما نبان في تيك توك داعيني بالتشهير. اش درت؟ ما درت ما مشيت لعند بوليس، حدني هضرت معاه، قلت له شوف انا راه ما نقدرش نجي معاك، نقول معاك صريحه. درت رسالة استعطاف للسيد وزير العدل، كتبت رسالة للوكيل الملك، انا راه هاد السيد كيستعمل داكشي كيديرو ديال التشهير كوسيلة ضغط. انا واحد السيدة راه مضغوطه دابا، كنمر من ازمة ديال الطلاق وباقي ما تحملتش الصدمة ديال الطلاق، وما عنديش الرجلين اللي نوقف مجددا امام سيادتكم، امام السيد وكيل الملك في الجيور باش نتقدم انا في القضية ديال التشهير. صافي ميكو عليا باش عاوتاني دابا دار ليا شكاية اخرى، فهمتوا؟ donc السيد يعني باغي يشدني بشي تهم، باغي يجيبني الارض بشي حاجه، يا بالتشهير يا بالضرب والجرح يا بالتهديد، يا بالتهديد بالقتل، حيت قلت ليه غادي نطيح لك هنايا، دار لي شكاية بالتهديد بالقتل. مرة اخرى كنت طاحت وسخفات وجابت l'ambulance، هو اللي تعتقل، انا ما درت ليه، ما عرفتش ندير هذوك الفعال. قلت ليه المهم ما تقولش لي انا ديك الكلمه. صافي هي باش تزوج السيد. هي دابا انا فاش سولوني قلت لهم راه جاب الخاتم تزوج، ولكن اقسم بالله انا متاكدة ان هاد السيدة هذه اللي تزوج بها، وكنقسم لكم بالله كضحيه، soit غتكون ضحية soit غتكون هي الخليله ديالو العاشقه، يعني بسببها باش طلقنا. يعني هو فاش كتب في ديك قصة مهند كان كيجي عنده ملك يزوره كل ليلة في فراشه، يعني راه شي وحده كانت كدير مع الحرام. كيفاش ربحتي دعوة الافراغ؟ المحاميه ديالي اللي ربحاتها، لان كاين واحد الفصل مادة 54 من قانون الكراء ديال 67-12 اللي تيقول لك استمرار العلاقة الكرائيه في حاله الطلاق. في حاله الطلاق ما عندوش الحق المكتري يخرج المطلق، كيخصو يدير ليها العقد سميتها، يعني ما يمكنلوش يجري على مرا الزنقة. الطلاق انا ماشي انا اللي décidé، هو اللي دار طلاق الشقاق. donc هذاك المكتري خصو يخليني جالسة في الدار ويتخلص من عندي الكرا والسلام، ما يجيش يلوحني للزنقه. فين غنمشي؟ ما عنديش داري ملكي اللي غنمشي نسكن فيها ولا شي حاجة. À mon avis, il la connaît depuis longtemps. Et où on quitte pas une femme comme ça du jour au lendemain. دابا ça veut dire que هادي اللي تزوج بها راه كان كيعرفها وكانت عندهم معها علاقة غير شرعية قبل الزواج، وهي اللي كتب عليها في قصة مهند وسهيلة، كتب عليها ملك يزوره في فراشه كل ليلة. شو معنيتها ملك يزوره في فراشه؟ فهم الفهم. وانت هاجر مرة لمدة عام ما كتشوفنيش، يعني ما عندكش رغبة كرجل راه ما يمكنش نقولوا مريض وخيختي، ولكن ما يمكنش حتى لهاد الدرجة تكون خشبه وخشبه. ما دخلتليش الراس انا. وهاد التزويجة المزروبه ربي ما غيكملش عليه. Prends tes précautions pour lundi, Inch'Allah, bi'idnillah. Mais lui, il a refait sa vie, tu veux pas dépasser, c'est toi la perdante dans toute cette histoire. Comment je vais dépasser وانا عاوتاني lundi عندي مع هاد الشهر دابا؟ Comment tu peux dépasser alors que on est tout le temps pris dans l'engrenage المحاكم؟ دابا هادي دعوة جديدة، شكاية جديدة. فهمتي؟ Donc s'il il veut pas que je dépasse. S'il voulait que je dépasse راني دابا راني مجوجة ولا مخطوبة ولا عندي au moins خليل ديالي. ما نكونش بوحديتي dans cette situation. هذا يخليك ترفعي راسك مقلي من جهتك، اما كيكذب في زواجو اما كيموت الان قطرة قطرة. Exactement. Donc et الناس اللي الجيران ديالو، الناس اللي كيشوفوه يعني شافوه في الاندلس في بوسكوره، قالوا لي لا راه ما لابسش الخاتم ديال الزواج، راه ما مزوج ما والو. يعني الدار اللي ساكن فيها، الفيلا اللي ساكن فيها مع ولادي، كاينه غير طوموبيلته هو، طوموبيل الشيفور، ما كاينش شي مرا، ما كاينش حس شي مرا. واحد تيكتب لي طاقة سلبية مصباح ولا كنضحكو كنكركرو، ما عجبكش الحال خرج من ال live ديالي، prochain commentaire bloque. Voyage aux US ولا دابا راه دار ليا عاوتاني تشهير، tu peux pas voyager. ملي كيكون عندك بحال هكا مع البوليس راك ما يمكنلكش تخرج تغادر التراب، صافي كتولي متابع. دابا هاد الورقة ما تخدمي ما كديري والو، كتولي recherchée. يعني انا دعوه مور دعوه، دعوه مور دعوه، دعوه مور دعوه، كتشوفوا غير الخرطاس الخاوي. كون كنت vraiment ما نقولوش هاد الكلام في ال live ما يتسينيالاش، كون كريسيتو هذا هو الجاد باش عادي يدير عليا دعوه كل ساعة، دعوه كل ساعة كل ساعة كل ساعة كل ساعة. دابا دعوه جديدة، علاش كتقولي سيدكم القباش؟ قلت له لا بعدا كنقول سيدكم، ياك بعدا ما خسرتش معاك، حتى الا جات شي تهمه تجي تهمه مخففة اولا. قالت لي بسخوطه، ايوا واش غادي نديرو اختي؟ واخا نقول لهم انا كنمدحو، انا كنقول غير سيدكم سيدكم سيدكم، حتى التهمة القاضي خصو يعطيها لي مخففة صراحة، ماشي شي تهمه نيت. دابا بغا يدخلني 3 سنين بالشهر، ودابا دخلت عليك بالله اش درت؟ Est-ce que tu recommandes ton avocate? Bien sûr que je la recommande. J'ai besoin d'un avocat. Tu lui dis je suis de la part de Soukaina Benjelloun. حاولي تضبطي أعصابك والله العظيم. Il n'est pas marié juste pour t'embêter. والله ما عرفت أختي. Mais en tout cas زعما باش زعما أنا تزوجت وأنتي لا. فهمتي؟ حيت هو كاتب لي في le mail avant de divorcer، قال لي ولا ما لقيتيش سيد سيدي اللي غيشري ليك ال clavier je vais rigoler sur toi. علاش انا في ديك الشمته هاد ال clavier؟ خصني انا هاد ال clavier تجي من السند ولا من الهند، واخا نكريها ونمشي حداه، ونكري راجل وتا انا نمشي حداه وندوز فيه الضو كيف ما دوز فيا الضو. دابا انا قالك تزوج، شنو الضو يدوز فيا غير بوحدي ولا كيفاش؟ انا ما عنديش احاسيس. ودوو عليا وجيو عليا. اخوان عافاكم راه بغيت نمشي الناس، يلا صيفطوا لنا قلوب الاشتراك على الأقل 20 قلب الاشتراك. Tout ce qu'il fait est un signe qu'il est attaché, amoureux de toi. والله أختي أنا je suis amoureuse, j'étais amoureuse de lui. D'accord? Très amoureuse de lui. واخا دار ليا هادشي هذا كامل كنفكر فيه وتنتفكر les bons moments. أنا je suis le genre اللي كنتفكر les bons moments. تنتفكرش غير الحاجة الخايبة. OK il a un caractère pervers narcissique ما فيه ما يتشاف. ولكن j'ai appris sur les 18 ans حيت كاين des phases sinus cosinus. J'ai appris qu'il y a des phases. عرفتي la phase love bombing avec lui. Waouh, je suis la reine du monde. Je suis la femme la plus accomplie. J'adorais دوك les phases. Donc انا تنتفكر دوك les phases زوينين. فاش كيدخل في ديك la phase الاكتئاب ديالو كيجيو les règles. راه بحال الراجل كيجيو les règles، راه c'est exactement comme la femme. ملي كيجيو دوك les règles ديالو ما تدوي معاه، ما تكلمي معاه، silence punitif، العقاب. مالك السم. Mehdi, qu'est-ce que tu as, chérie, حبيبة؟ كيتلقاني في ال chantier بحال العدوه ديالو، كيقول له شكون اللي دار داكشي في ال chantier؟ كيقول له استاذه اللي دارتو. كيعيطوا لي استاذه، استاذه رياب رياب، وبدا يسب من صمتتي الى لتحت. هي اللي دارتها، اخر مرة نعاود نشوفها في ال chantier. كيبدا يغوت عليه بحال كيغوت على شي تلميذه ديالو، alors que داكشي اللي كنحط يديا في ال chantier، وحق الله كنحط يدي الذهب. Tu aurais accepté d'être la deuxième femme؟ قلت لي اخويا والله حتى j'accepte d'être la deuxième femme، حيت عارفه حال واحوال. راه vraiment فاش كيكون gentil كيكون gentil magnifique. هانتوما شفتوا les vidéos كنت يبوسني، حطيتهم له انا، حطيتهم ليه، هالبوسان هالمتعه كيتمتع. غير كيجيوه les règles وتشوفي الوجه الثاني، داك الوجه الثاني ما كنقدرش عليه انا الصراحه. ولكن قلت مع راسي شنو الفترة ديال الوجه الثاني يمشي عند مرا اخرى، انا يخليني مع ولادي. فاش يكون الوجه البشوش الوجه الحسن مرحبا. ملي يجيوك les règles اخويا مرة في الشهر ولا ما عرفتش كيجيوه des phases، هو des phases، les phases، phase ديال المعصب، سير اخويا عندها هي تمتصك، هي تمتص ديك الطاقة السلبيه. ملي تكون الطاقة الايجابية جي مرحبا عند سكينة بن جلون. هادشي اللي طلبت، والله ما طلبت شي حاجة ماد مسخوط الوالدين. وتابونا وتابونا ولا تنبقى نقتلكم بالضحك. bipolaire هذا، لا وحق الله حتى هكا كان معايا، كان كيدير des phases، كيدير شي حوايج. Alors باش نعطيكم entre parenthèses كيفاش درت مشى لدبي، خلق مدابزه معايا. كيخلق عرفتي شنو، كنكونوا جالسين كيما يدار كيما يدار، اجي ندبز مع سكينه، كيخلق شي مدابزه ما طيحش ليك على البال، ولا مدابزه على الصاك، مدابزين على صاك، نطلقوا على صاك 18 عام عباد الله، وربعه د الاولاد وتطلق على صاك. يعني كيخلق لك شي اسباب تافهة اللي كتولي كدير كتندبي حنوك. انا وحق واحد الايامات درت ها واحد النهار وها ندبت، عرفتي كي ولا لي هادشي، حفرتو بالدم شي شهر وانا كنداوي، ما خليت دوايات، ما خليت Cicaplast، ما خليت، كنت نخليه عام مستدامة في وجهي. كيدير ليا ال gaslighting، كيدير ليا السم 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 حتى كنخرج على الطوع ديالي. حيت اللي كيشوف ديك ال carte postale و l'image و la famille زوينة تيقول واو سعدات سكينة بن جلون، ولكن راه ما عارفين شنو ال caractère ديال هذاك خونا اللي كنت قابله عليه. اقسم بالله دار ليا واحد النهار تيهضر في التليفون مع واحد السيد كيركب لينا مول الشركة ديال الالومنيوم اللي تنخدم معاه وتيخدم معايا. غنعاود لكم هادي بحال الخرافه، تابوناو باش نكمل لكم sinon ما غنهضرش. هو c'est un homme balance. حنا النساء سكينات، والله والله الا العيالات كلهم سكينات، اقسم بالله. نتوما العيالات ولا ما دازش عليكم بحال هاد les scènes جيو تفلو عليا. راه العيالات سكينات، كلنا سكينه. كتبوا كلنا سكينه، اللي عاشت بحال هادشي ولا عندها شي واحد في الدار بحال هاد الماركة تكتب ليا كلنا سكينه. اقسم بالله نهار اللي بغى ياكل لك الدماغ، نهار اللي كلا ليا الدماغ وبعت الفيلا، بعتها وانا كنديرها درصه العقل، كتبان ليا وفرحانه وماشي عند notaire كنسني، oui نهار اللي غنستقل احتفلت. واش انا خارجه من الادارة الوظيفة العمومية وبقى عندي لا تقاعد لا CNSS لا CNOPS لا تزفت لا complémentaire، ما بقاتش عندي الامتيازات ديال المؤسسة المحمدية ديال العمل الاجتماعي، كان عندي TGV والو، كان عندي عرفتي فين ما مشيتي في وزارة العدل تبراع، ما بقى عندي والو du jour au lendemain. وفرحانه زي مع حالك، ما قلتهاش لامي ما قلتهاش لبا، قال لي ما تقولي حتى حاجة لامك، امك ما كتبغيكش الخير، باك ما كيبغيكش الخير. حتى في التالي ما كتبكي عليا الى يومنا هذا اقسم بالله. ولكن عرفتي كيفاش كان كيبرعني، كان بعدا باش ندير هذا القرار كان كل سيمانه كيديني الحانه الليلية. باش تعرفوا بعدا 2023 دازت عندي احسن عام من ناحية ديال التبراع والخروج والسفريات و les vacances في كورشوفيل ودبي والشوبينغات وبلغاري و Cartier، داكشي اش غنقول لك، داكشي اللي خسر عليا والكويت والتفرعين الكبير، la classe la classe. نقول لكم زعما داكشي اللي تمناه اي مرة وتقولي هذا هو الراجل اللي بغيت وصافي ما بقيت باغية والو من الحياه. ملي قال لي بنتي بيعي الفيلا وانا كنشوف التباري وتنشوف الفلوس موجودة. وليت نشوف، قال لي واش حنا ما بقيناش محتاجين ال salaire ديالك سكينه. قال لي دابا صافي استثمرتي فيا بما كفى، دابا اختي جلسي جي ديري. قلت له انا ما نقدرش في الدار. قال لي ديري شركة ديالك وديري المشروع ديالك واستثمري، الله يعاونك. وصافي، وانا تنشوف الحمد لله عندي كلشي، وليداتي بربعه، الله ندير شركتي راسي، ما يكونش عندي اللي غيتحكم فيا في الاوقات ديالي، ندخل وقتاش ما نكون انا ال boss ديال راسي. c'était الحلم د حياتي تاع انا. قلت له صافي، كيف ما انا ضحيت ب la carrière ديالي مده 10 سنين باش انك انت t'établis في ال privé، انا حان الوقت انا باش نتلونسا في ال privé ونتلونسا في المشاريع كيف ما درتي نتايا. حيت انا شنو درت في الاول؟ je me suis dit ماشي نخرجوا بجوجنا لل privé والمشاريع، واحد تكون عنده بعدا salaire مأمن ديال الدولة والاخر يمشي يستثمر، حيت الاستثمار ربحه ولا ذبحه. انا دابا طحت في ذبحه، حيت normalement هي تولي لاباس عليك يدقدق. انا دقدقت. هو فاش كان كيدير الحساب هادشي كان il s'attendait à ce que ندقدق، mais شافني مشى للامارات وخلاني بوحديتي غارقة وداكشي و je me suis en sortie، قرر انه يدقدقني حيت ما مشاش ليه ال plan كيف ما قرر هو. والمهم كان عرفتي دوز عليا واحد العام magnifique. كنمشيو، تخيلوا كنا في طنجه وتنسالي خدمتي مع ديك 4 ولا 3:30، كنسلت كنسالي خدمتي، تيقول لي فينك دابا؟ كيقول لي لا سيري ال coiffeur، va te faire belle، fais-toi belle. و تندير ليه شي حطه بحال هكا، ندير ميك اب، وكيقول لي لبسي احسن ما عندك، ما عندكش الحوايج chérie نشري ليك. يلا كيخرجوا، كان كيكسيني في طنجة. طنجة فيها الحوايج، فيها البيع والشراء، شي بلايص واعرين في طنجة ديال البيع والشراء. دابا ندير لكم لايفات عليهم، كيبيعوا داكشي ديال الخارج. ايوا كيشري لي الفري وكيشري دوك الكساوي مزيرين اللي كتشوفوني دابا كنحطهم، هو شري كلشي. هو تيقول لي يلاه ضربي ليا الحطه ديال جورجينا ولا نخرج. كنلبس ليه بحال جورجينا وكيخرجني، يقول لي فين داك. انا كنت كنتفرج في انستغرام، كنتفرج في انستغرام كنشوف دوك صحاب العياقه فين كيمشيو وداكشي. تيقول لي فين ما تخيلتي نمشيو، ولكن نمشيو فين ما بغيتي الا طنجه. ما تيبغيش يخرج في طنجه حيت طنجه هو معروف وانا معروفه. يلا نمشيو نقصرو في كازا. كنمشيو كنقصرو في كازا، هي باش كنوضو كنشطحو ما كيعرفنا حد، فهمتي؟ كنمشيو كنقصرو في كازا، خلينا لونا، ما خلينا Théâtre du Liban، ما خلينا la cascade، ما خلينا، كلهم تسالين عليهم. كمانجا، داك le complexe، كلهم كاع داك les restaurants musicaux، هادوك اللي كيديروا الفرنساوي. ما عندناش انا مع la musique arabe، اللي كيديروا العيطه، اللي كيديروا الشعبي، اللي كيديروا الطرب. المهم كنشطو كنرجعو في حالاتنا. كياخد ليا بعدا اوتيل 5 étoiles، تصامتو اوتيل 5 étoiles في كازا، كندوزو week-end top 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 top، وكنعاودو نرجعو لطنجة، كنعاودو نرجعو لطنجة دائما chaque week-end، chaque week-end، chaque week-end. في 2023 كني كنهبطو كنجلسو 2 nuits، كنهزو معانا طاشمه د الولاد ربعه، كندوزو عند امي كنلوحو ليها الولاد كيبقاو معاها ديك 24 heures، وحنا كنمشيو كنقصرو بالليل. لا غدا كنفيقو، هو كيفيق بكري، لا غدا كنفيقو كنمشيو لل chantier، كنمشيو لل chantier كنخلصو الخدامه، هو كيخلص الخدامه، كيمشي يجيب الفلوس من البنكه، كل واحد كيخلصو نهارو داكشي ولا السيمانة ديالو. انا كندير la visite technique، صافي كنبقى متبعة برطمه ببرطمه، ال finition جليج فين وصل، هادي فيها هادي، كاين شي مشكل كنعيط للنجار. هما دوك الفيديوهات اللي كنبارطاجي بال casque chantier ديالي ولابسه زوين والشعر وسايقه الرونج، هذيك راه الرونج ديالي كانت، والعماره هي هذيك ديالو، panneau chantier فيها سميتي. يعني كنمشيو كنخدمو à deux، كنباتو مقصرين وفي الصباح كنفيقو maximum 11 وتنمشيو لل chantier، تنبقاو ما ديك 11 حتى لديك 4 د العشيه. السبت كامل كندوزو خدامين، عاود في الليل كنعاودو نخرجو. هذه هي خدمتنا. ولكن يعني c'est-à-dire que كضرب تماره، حلاوة ديال تماره، ولكن كتنشط في الليل. هكذا كنا تنديرو، كيعجبنا الحال وكندوزو week-end magnifique. هي باش دابا انا ملي بوستيت داك التصاور كيقولوا ديوتي، هذا هو الفسق والفجور. راه vraiment كندمرو، ولكن محقنا اننا ننشطو. Je trouve et je trouve aussi نمشي مع راجلي، لان انا ماشي حاضيه، ماشي غنخليه هو باقي صغير. ونخلي انا الراجل. ديك الساعة شحال كانت عنده؟ كانت عنده 39 عام ولا 38 عام. نخلي الراجل صغير يمشي بوحديتو طيروا ليه شي وحده؟ ما يمكنش. Donc je l'accompagne. وعاد الا شرب ولا شي حاجة ما يقدرش يراجع السايق، donc انا اللي كنرجع السايق. يلاه يمشي مع مراتو ولا يمشي مع الصاحب. ايوا صافي، دوز عليا داك العام magnifique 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 magnifique. اش دارت اختكم سكينة شهرزاد وشهراير؟ هنايا شهرزاد ديال تيك توك، 4000 واحد دابا تيتصنت ليا. اش دارت انا؟ قال لي: ne raconte pas ta vie, le prochain te reprochera des choses sur ton passé. On s'en fout, je pense qu'il n'y aura pas de prochain. Et si le prochain me reproche des choses, c'est que il y aura un prochain après lui. خصني نتزوج بيه كوريكي هاد المرة ولا ما كيفهمش العربية. Mais je pense que je vais finir seule. J'ai peur de finir seule. قال لي: tu vas finir seule ta vie. J'ai peur. يا ربي يجيب لي شي راجل. Mais j'étais bien avec lui، كنت غادي معاه بالنية. اش درت؟ ما درت. ودوك السيد شوف دير معاك les petits soins. تخيل صافت لي الفلوس، قال لي شنو بغيتي؟ قال لي هاكي باش تعاوني بهم تبني بهم. انا الحمد لله ما بنيتش بهم. اش درت؟ ما درت، شريت بهم طوموبيل، بقوت ماشي الزيغه. داكشي اللي نفسي فيه كنحققو. وصلنا لواحد ستاد اللي صافي درنا الفلوس، يعني كانت عندي انا مرسيدس GLC coupé. شكون كيعرف GLC coupé AMG؟ كانت عندي GLC coupé صغيرة pour 4 enfants. ملي كنت كنركب فيها ال chaise bébé ديال صوفي plus les 3، كيجلسوا يدبسوا ليا اللور، كيتقاتلوا القتيله، خدا لي بلاصتي، دار ليا، وما حملوهاش. اش درت؟ ما درتش. كنقول شنو هاد الطوموبيل اللي كبيرة كاينه في السوق كاع؟ اوسع طوموبيل كاينه هي ال Q8. تجيكم ضحك على ال Q8.